محدش عنده من ده ابدا. ده في خلطه اهي، خلطه بتنزل هنا خلاص، بيتشمع زي ده بنروح منزلينه. عايزين حد يورينا الحمامه دي. المحل اللي على الشارع ده مش بتاعنا، حاطط عادل ابو سريع، هو تشابه اسامي. كل اللي طالع ده مستجد، وحاطين عادل ابو سريع عشان يبيعوا بس. المحل اللي في البيباني ده مش بتاعنا، بيضحكوا على الناس ويقولوا لهم احنا قفلنا جوه وفتحنا لكم بره. اهي دي الفرخه اللي ما بتتقلدش، لو قلدوها يجوا وروها لي. والعظمه بيضاء اهي، تدخل اي محل هتلاقي العظمه دي سوداء، العظمه بيضاء عشان لسه مذبوحه دلوقتي. ادي الفرخه ايه؟ ادي الفرخه ايه؟ محدش عنده من ده ابدا، ولو عرفوا يجيبوه مش هيعرفوا يذبحوه، ولو ذبحوه مش هيعرفوا يسووه. حمام اهو، لحم كله اهو، اهو الحمام اهو. عايزين حد يورينا الحمامه دي، عايز محل يوريني الحمامه دي. عادل ابو سريع، الفرخه الشبح. تخيل بقى لما تقطع ساعتين في المواصلات عشان تيجي تاكل فرخه سودا. في ناس بتحب الحته دي بس انا ماليش فيها. بص، لا نشيل الجلد كده، فراخ فريش اهو، النساير باينه، طعمها جامد قوي. مش عارف نفخ قد ايه. بسم الله. تعالوا ندول ورك كده. الدنيا لسه بخير يا مصر.